الصور. الصور؟ ايه نعرض اول الصور اللي عندنا. ايه الوالده ربي يحفظها. الوالده الله يحفظك ويسلمك. والدتي الغاليه هذه. هي كنت ماخذها للزياره يعني. ايش قد كاتبين عن الام، ايش قد كاتبين عن الاب، لكن قصيدتك عن الام تفتشيني. ما ادري، انا حسيتها انه حقيقيه يعني، هي القصيده فعلا حقيقيه يعني، ومن كتبتها باحساس عالي جدا يعني. ايش تقول هي بهاي القصيده؟ يعني اقرا القصيده؟ إيه يا ريت اريد اسمعها. انا احاول اتجنب هاي القصيده والله، بس اقراها. يا بعد العافيه، يا بعد العافيه شخيرك تلوجين، وجعت قلوبنا وبس الله يستر. يا مثغر اللي ما بطل دل اللول، ايش عجب الحكايه منك قوه تنجر. يما المال ام من ضحكته يخاف، وجه البيت قبل وجوهنا اصفر. اذا مو شفشي لمبيتنا انتيه، تروح امه يحس ببيتهم بر. وعنك راح اسولف بالحكي الجاي، بلك الله على وصفك قل ما يقدر. الشمس شنه الشمس من مغرب تنام، فنها تقلد امه ليله تسهر. وشنه القاع تفتر مره باليوم، وامه من الصبح لليل تفتر. ركض قضت عمرها الهذا والذاك، هسه على النفس ما عاد تقدر. ترى عليك المغذي توارد وياي، تقابلنا ومن اللي يبكي لك اكثر. الحراره اللي بالمغذى هاتنا عليك الازرق لونه حطه بروحنا احتر. يا هنيال البشر قبل ما ذا مات، وتجي له القبره مو هو اللي يجيه. مش تجي له بنومته تبوسه وتغطيه، ترى التابوت فشله يشيل بيه. الوقفة لعمر يم عتبة الباب، يجي الباب القبر يوقف عليه. بعد ياهل تقل له شبيك تعبان، وتصعد له الدعاء تجف ايديه. وبعد ياهل تحل شيلتها الغروب، ويحل باب السما الخاطر بكيه. نبض قلبه وقف من شدة الخوف، ورجعت لي النبض رجفات ايديه. عمر تحضني ما دفعتني فد يوم، وهسه بكرسي اتفحم نجيه. عمر تحضني ما دفعتني فد يوم، وهسه بكرسي اتفحم نجيها. الهي انطيها حيلي الفاقده الحيل، صحة بلا يا ام ما اشتهي. يا ربي الصحة والعافية لها ويطول بعمرها يا رب، ويحفظك ويبارك. بالله عليك انا صعب من اشوف والدتي مقعدة ما تقدر تتحرك. احساس مؤلم، احساس مؤلم من اشوفها بهيج حال. احاول انه ما اشوفها فترة، انه احاول ما اشوف بس ما اقدر. اولا لازم اشوف، وبعدين ما اتحمل اشوفها هيك. ابوس ايدها وراسها، الله يحفظك ويخليها ويحفظها لك يا رب. تفضل. شكرا يا رب يخليها ويحفظها لك يا رب. والام جنة اكيد، وجودها بالحياة اكيد شمعة دائما. والبيت بدون ام صحراء، صحراء ما يدخل اصلا، ولا واحد لازم يدخل له ولا يشوفه اصلا. يا رب يحفظها لك يا رب. الله يحفظك يا حبيبي، في دور لك. لا تبكيني.